الو زهر الدين، وش بيك؟ وش راك دير؟ الله ما مشى عليا. علاش كي مقلقة بشرى؟ يا ودي توسوس، بانت لي شواري راهم يهضروا عليا كنت نسمع فيهم. يا ودي شكون راهو لاتي بيك انت تاني؟ على بالك حاجة راهي مبدله فيك، بدلتي la teinte تاع شعرك؟ لا لا لا، انت انسان فاشل في التقرعيج، ما درتش la teinte، درت ال brushing برك. يا ودي هادي ما تقرعيش ما تنسنيس، هادي دقه الملاحظة. على بالك بلي انا دوك يبداني انا وانا وانا يطيح لي ماكايفر. باش فكرتيني ماكايفر، مازال عقلي عليه. عباك فكرتيني بالفيلم تاعه كي يكون في الطيارة ومن بعد يطيح في الجزيرة ويكملها وحده. شكون؟ روح عيطت في صباح صباح، راهي ما عندها وين تديك. وليد كلام. كمال ما تكوبيش ما تكوبيش. كبر كبر، الله يبارك. الله يبارك فيك يا كمال خويا. يا ويقول لك ناس بكري ما يكبر راس ني شيب راس، راهو مشي يبني. surtout ملي قدر علينا ربي هذا البلا هذا راه مخرجني عليه حبال عقل، وليت ما ندير معاه. وهذيك الدار دارك خلامه، انا هي كبرت كبرت زيانت. لا لا خاطيتني خويا، تاع خالتي تكونسات بكورونا في تشاد. دار remplissage تاع القرعة كمال. انا خويا تعرفني، انا خاطيني هاد الامور، انا ما نحسدش، انا نفرح كي خويا في الخير. بس انا الخير يسال عليا كي نديرو يقول لي صح. يا ولا راك تهرب في العينة كمال، انت ثاني بخير عليك. la preuve الناس قبل ما رمضان تنظف ديارها، وانت هاني نشوف الشبيغه جديدة في الحيوط. لا لا راك بخير بخير. تقرعيت زعما تقرعيت زعما. ايوا راك غلط اخويا، انا ماشي c'est pas la peinture هادي، c'est la faïence، c'est du marbre cendré d'Indonésie. هذا مخدوم بالخشب، الخشب تاع الهند. يا مرادة يا مرادة، راني نشوف فيك مانيش نسمع فيك. ادير الكتمان ولا شوف كيش ما دير عمي. ها هاني نشوف واش دير تفهم. يا مرادة راك تسمع فيا؟ الو oui، واش بشرى ça va؟ واش بيك تاني؟ راك مريض، راك تهدر ثقيل. ماني مريض ما والو، واش من مرض؟ جا الكورونا هذا رقدهم الكل، الامراض الكل رقدها، وقفها في الصف، راه هو en première position، ربي يعافينا منه ان شاء الله. قول لي ça va؟ لاباس بخير بحبوحه، راك لاباس عليك، راك tranquille الحمد لله. وصلني الخبر باللي راك très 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 bien، ودخلوك ماشي سويردات، دخلوك دراهم ما شاء الله تبارك الرحمن. واش خويتي اليوم الوطني للتخريج ولا؟ normal انايا قالوا لي، قلت بصحته خويا العزيز، وعلاه اللي ربح فينا خونا. et puis اسمح لي كي نهضر في وجهك خير ملي نهضر في ظهرك. علاه؟ ما تهضري لا في وجهي لا في ظهري، اقسم بالله ما ديت فرنك. هذا يدز فيا لهذا، هذا يدز فيا لهذا، ومطفيين بورطابلاتهم عليا، كراتهم سمعتولي، دوك لو كان يعيطوا لي نديهم ما نروحش. بصح قولي لي انت راكي طيشي في الراشي وتجبدي في الصح. راني سمعت انا ما قرعتش، بصح سمعت باللي بيت بويك باعوا طرف تراب هي في البلاد وصح لك مليار، ما نعرف كاينه منها ولا. لا لا ما جابولكش قرعه صحيحه، parce que انا ديت 3 ملاير. 3 ملاير؟ الله يبارك. رشي خوك بشرى، رشي خوك ب5 ملايين ولا 6، انا في سيدنا رمضان. ماشي خسارة خويا العزيز، ارواح تديهم حلال عليك. ونجيك حتى l'Algérie في هذا الحجر هذا. دبر راسك، هذا شرط تجي تديهم نمدهم لك normal. نقول لك عاد شوميره هذه ما تجي تكوبي بربي ان شاء الله نكون عندك. جيتك ورا 6 ملايين. انا عندي كلمة كي نقول لك نجيك نجيك.